الشقصة في كل مكان، تحياتي لكم وحييكم من دار السلام، العاصمة الاقتصادية وأكبر مدينة في تنزانيا وواحدة من أكبر المدن في أفريقيا. نحن بنحكي عن قلب أفريقيا النابض. اليوم حنعمل لكم جولة وتقرير كامل متكامل عن أماكن السكن، أماكن السياحة، الأكل، الأسعار، نصائح السفر، كله حتلاقوه بهذا الفيديو. ولكن خليني أبدأ بثلاث نصائح مهمات جدا، لأنه هدول على أساسهم تبدأ فعلا تفهم الدنيا شلون شغالة. واحد، هاكونا ماتاتا. هاكونا ماتاتا هو مبدأ حياة هون، يعني اللي بيعرف تيمون وبومبا، هاكونا ماتاتا يعني باختصار كل شيء هون بالدنيا شغال على نمط السلو موشن، الحركة البطيئة. ما لا يحدث اليوم يحدث بكرة. لشو لا تغلبني وتتعبني وتعمل ستريس؟ ما في داعي. الحياة بدون ستريس أحلى وأجمل. لهيك بتلاقي الشوارع بطيئة، بتلاقي الناس تنفيذها للأعمال بطيء، ولازم هذا الشيء تحطه ببالك بشكل كتير منيح. اثنين، انت موزونجو. موزونجو يعني صح البشرة البيضاء. هذا الشيء بالنسبة للناس اللي عايشين هون بيعطوه هيك تقدير أكثر، هيك قيمة أكبر، فبتحس حالك هيك وضعك تمام هون في البلد. بيطلعوا عليك تطليعات غريبة شوي بس ولكن تقدير أكثر. ولكن بنفس الوقت كونك موزونجو فهذا يعني إنه أنت معك مصاري، فهو آخر شيء بشوفك إنه أنت عبارة عن كيس مصاري. وعلى هذا الأساس شو بيعمل؟ بتعامل معك دائما بأسعار أعلى من غيرك، وبنفس الوقت بيحاول ياخذ منك مصاري قد ما بيقدر، حتى لو ساعدك مساعدات بسيطة. الشيء الثالث المهم هو موضوع الجو. هون جو استوائي، يعني انت عم تحكي عن جو حار في رطوبة، فبدك تكون جهز حالك. وخاصة مع الجو الحار شو بيجي عندك كتير ناموس، وبيجي عندك كتير كم تكون معك واقي شمس، فجيب معك مضاد ناموس وواقي شمس. وخلينا نبدأ الرحلة لأحلى نصائح السفر. إلى وين؟ إلى دار السلام في تنزانيا. كنت هلا هون عند تقريبا وحده من المكاتب عشان استخراج نقدر نقول شريحه الاتصالات، وصار معي اشكاليه كبيره على شغله بقدر اقول عنها شغله غبيه فعليا. ما قدروا يطلعوا لي شريحه اتصالات لانه بيانات الجواز تبعي ليست على صفحه واحده. يعني الصفحه الواحده مكتوب عليه اول شيء، الصفحه الاولى بتكون الصوره الاسم، والصفحه الثانيه بتكون فيها تاريخ الانتهاء. الجماعة ما قدروا يدمجوا الاثنين مع بعض بصفحة واحدة، وبالتالي قالوا لي للأسف ما بنقدر نطلع لك شو شريحة اتصالات. ويلكم تو أفريكا. شيء غريب جدا، ولكن قال لي للأسف ما عندنا حل لهذا الموضوع. تخيل. طبعا بالنسبة للتكلفة هي تقريبا 2000 شيلينج. 2000 شيلينج يعني تقريبا حوالي نص دولار، دولار كامل. بالإضافة كمان لأن الدولار بيساوي 2300. عندك كمان نقطة مهمة، هون عندهم الأسعار بالنسبة لنا على الإنترنت، إذا بدك يا أبو أسبوع أو إذا بدك يا أبو شهر. أبو شهر مثلا بيكلف حوالي 12 جيجا بحوالي 20,000 شيلينج، يعني حوالي تقدر تقولوا 9 دولار أو 8 دولار. أما إذا بدك يا أسبوع بيكون أرخص من هيك. بس طبعا آخر شيء كله بيعتمد على حسب، مثل ما قلت لكم هاي المشكلة صارت معي. فالناس اللي عندها جواز السفر تبعها على صفحتين اللي هي المعلومات للأسف ما راح يزبط الحال. وصلنا احنا لهون بمساكي. هذا واحد من الفنادق اللي يعتبر جيد صراحة، واسعاره مقبولة جدا، وفيه نظام الغرف وفيه نظام حتى الهوستل. هاي هون المدخل. هذا هو هون بهو الفندق. طبعا هو عبارة عن مطعم كمان وبار، الناس فيها تجي من برا. هون فرصة تيجي تقابل الناس المغتربين المسافرين، لأنه مو فيه هوستل، فبتيجي تقابل ناس من كل أنحاء العالم، ألمان على إنجليز. هذا هو هون. وهلا بقى ندخل نشوف حتى هون في حمام. هلا نشوف الغرف. مشكلته بس انه حماماته مشتركة. هاي هون مثلا الغرفة اللي فيها 6 أسرة، تعتبر نظيفة وجيدة، بنظفوها بشكل يومي.
تشوفوا كيف. طبعا في مكيف موجود، طبعا في لكر بحيث انك تحط اغراضك الشخصية. وهي الحمامات، حمامات ما بدي اقول ممتازة ولكن جيدة. هون بقى الشاورز، في 2 شاورز وحمام واحد. عليك. وهلا بدي اخذكم رحله او جوله في منطقه ماساكي اللي هي تعتبر من افخم مناطق دار السلام، واللي هي بنصحكم تقعدوا فيها لانه مخدمه وفيها كثير اجانب، وبالتالي الاوضاع مختلفه شوي عن بقيه مناطق المدينه. طبعا هي هون الستوري بارت اللي هو الاوتيل. وهلا بقى حنبدا نروح. هي هون الشوارع. يلا ليتس موف جايز. ما شايفين هي هون الشوارع. هلا هون لا تقولوا لي انه فخمه وكيف في تراب في الارض. اهلا بكم في افريقيا. طبعا المنطقه هي تعتبر فخمه لانه كمان فيها السفارات، معظم السفارات موجوده هون. وكمان عندك كمان فيها اليو ان اللي هي يونايتد نيشن، الامم المتحده، مقر الرئيسي هون قريب تقريبا شغله 2-3 دقائق. فيعني بتقدر تقول انه يعني وانتم شايفين السيارات الموجوده، فيعني بتقدروا تقولوا انه هي امن منطقه تقعدوا فيها. وما شايفين هيك الاجواء. هلا ما شايفين الشمس حارقه شوي. الجو هون بتنزانيا صراحه الصبح كتير صعب لانه فيه رطوبه عاليه وبنفس الوقت الشمس قويه، وهذا الشيء مستمر طوال السنه. اي نعم تجي مواسم اللي هي بالصيف بيكون شوي جاف اكثر من هيك والحراره اخف، ولكن ليس بالدرجه اللي انتم بتتوقعوها يعني. هاي هون اسعار البنزين. هون تقريبا $1 لللتر. هاي هون الباصات اللي رحنا فيها على سموها دالا دالا، رحنا فيها على كاريوكو. طبعا هاي المواصلات هون هاي دالا دالا، هذا هون سموه بودا بودا اللي هو مثل موتور تركب عليه. وهذا هون التيك توك بسموه بجاجي. طبعا بيكون ارخص من التاكسي لكن اغلى من البودا بودا. هي حتى هون هلا نحن رايحين على منطقه اسمها سليب واي، ومثل ما شايفين هي هون حتى هيلتون موجود. سليب واي صايره مثل مول صغير على البحر، يعني فيه الشغلات الرئيسيه، فيه مطاعم، في مطعم تركي كمان رايحين نشوفه هلا. ولكن هي الوضع الان يعني نحن مره ثانيه نحن لسه بمساكي، ومثل ما شايفين شلون هيك الاوضاع بتكون. هي هون بوابه الرئيسيه اسمها سليب واي. طبعا الموقع هاي الشيشه كمان هون اللي بده يشيش موجود. طبعا نحن اليوم بالويكند كمان فالدنيا زحمه شوي. 30,000 شيشه يعني حوالي $15 ل $14. هون بتلاقوا مطاعم ونوعا ما كلها مطاعم جيدة لأنه افتراض المنطقة هي الكواليتي تبعها حلو. مثل ما شايفين في اختلاط بين الأعراق هون، في الهنود، في الأفريقيين، في شوية عرب أجانب. طبعا حتى هون ممكن تلاقي الاكسشينج تبع تصريف المصاري موجود كمان. تحتاج طبعا يكون معك الباسبورت تبعك. This one Anatolia, right? هاي هون طبعا واحد من المطاعم الفخمة.
يعني تقدروا تقولوا هذا متنفس هيك راقي شوي هون في شو كان اسمه بدار السلام. والله حتكون بقى مع المنظر على البحر مباشرة. هلا الشيء لازم تعرفه هون انه صراحة ما بنصحك تيجي تزور المنطقة هي قبل الساعة 5:30 6 لأنه بتكون درجة الحرارة كتير عالية والشمس قوية مثل ما شايفين. فبدك تيجي لهون بدك تيجي على منطقة الغروب لأنه يعني فعليا بتشوف منظر جميل وممكن تيجي تاكل لك لقمة. هلا في مطعم تركي حنشوفه. فبالتالي هي النصيحة لأنه صراحة الجو شوي حتى ما كان في هواء ولكن في رطوبة عالية مع الشمس بتصير يعني شوي صعوبة عالية في التنفس. هاي هون بقى السليب واي بشكل كامل. هاي هون كل الأماكن الفخمة بمساكن مطلة على البحر أو المحيط كما يطلق عليه. والناس تيجي هون تسبح كمان. هذا هو الفيو. هاي دار السلام كلها وهيك الدنيا حلوة. هون وصلنا للمطعم التركي هون. هذا هون وصل الاكل هلا التركي الشيء على الاصلي. انت شايف هي اضنه كباب. هذا هون شيش بيف. وهذا هون لحم معجون. Kaya is here also to say in Turkish. Yes. Turkish. Yes. What to say in Turkish? عافية olsun. هذه عافية olsun. هادي يلا خلينا نجرب نشوف. هاي هون يا جماعة بنجرب هلا البيف شيش. الاكل لذيذ طيب. اكيد مو مثل الاكل التركي بتركيا ولكن لما تكون بالغربه صدقا الاكل طيب جدا. سواء الكباب واللحم بعجين. لحم بعجين كان فظيع جدا. حتى هون في كمان مطاعم فاخره يعني للناس اللي بتحب. طبعا الاسعار حوالي عم نحكي عن $10 او 20 ل $15 تقريبا الوجبه. بس شيء فاخر مثل ما شايفين. هذا كله بطريق اللي هو كولة في مساكي. هاي مرسيدس جاي في الطريق يعني عشان تعرفوا في طبقية واضحة جدا في دار السلام افريقيا. وحتى هون عنده سوبر ماركت كبيرة عشان اللي بده مثلا حتى بالمحطة بشورتكم اياها كان فيها سوبر ماركت. هون في سوبر ماركت اكبر. طبعا ما شايفين لا ماسكات ولا بطيخ. اوه اخيرا مكيف. طبعا هون الاسعار تعتبر سياحية ولكن بتضل ارخص من المطاعم والكافيهات وهيك شغلات يعني. بس يعني حلو يكون هيك شيء موجود عشان تلبي طلباتك بشو مكان. شوفوا شلون حتى عندهم سمبوسة. السمبوسة هون عندهم لحمة دجاج وخضار. السعر هو تقريبا $1 تقريبا للحبة الواحدة. $1 4 ريال تقريبا او 3 ريال فاصل 8 سعودي. بقدر اقول على السمبوسك انه طيبة بس منكهة اكثر من السمبوسك تبعتنا. يعني فيها بهارات اكثر بالتالي طعمتها اطيب. هاي بالدجاج بس والله شيء لذيذ يعني. حتى عندهم وجبات اكل مثل ما شايفين يعني مكان نظيف كثير. الاسعار نحن عم نحكي عن حوالي $7-8 للوجبه. هون تقريبا 11 تقريبا يعني حوالي $5. هو رخيص ولكن اكيد انه نظيف. هذا الشيء المميز فيه. نحن هلا بالطريق الى البيتش اللي هو اسمه كوكو بيتش. هذا واحد كمان مكان موجود بمساكي. هذا هو هون كوكو بيتش. مثل ما شايفين شلون الدنيا اختلفت. صارت الدنيا مرتبة أكثر أروق صراحة. هون في جمال في يعني شوي تنظيم أكثر. شوفوا شلون التنظيم بيصنع فرق كبير بالشكل الجمالي. وهذا هون هلا بقى على الشارع مباشرة بدنا نجرب الكوكونات أو جوز الهند اللي بياخدوه من هالأشجار هي يا جماعة.
هيك بقى بتبدأ العملية. شوف الحرفية يا معلم، شوف الاحتراف. واو ثانك يو. بقى هون على هذا الاجواء الجميله عم نجرب جوز هند طبيعي. واو. يا الهي شو منعش، بس لو كان بارد شوي كان ولا احلى. طبعا حتى هذا بتاكل يا جماعه، هلا حدوقه كمان. بعد ما تخلص تعطيه اياها، هو بقى بطلع لك شيء كل الاطراف. الطعم فريش يا جماعه، غير هيك صار عندك بعد ما شربت صار عندك كمان سناك طيب صحي ولذيذ ونظيف، وكل هذا بنص دولار بس، 1000 شيلينج. شيء ولا احلى. السناك الجميل توجه لوين؟ على شاطئ البحر. هيك بقى تكون انت وصلت مباشرة. هذا هون الشاطئ في دار السلام، اسمه كوكو بيتش. طبعا نحن عم نحكي هون اليوم يوم سبت، هو يوم اجازة رسمية مثل ما شايفين هون. طبعا في قدام شوي لهون تقريبا هذول كلهم مطاعم مثل ما شايفين. بيشتركوا اكلات شعبيه، حنجرب منهم شوي كمان شوي، بس خلينا هلا نستمتع بهذا الجمال كله. مثل ما شايفين هذا الشاطئ شلون اوكي جيد، بس يعني ما بقدر اقول عنه انه صراحه كثير بالوان المي. صراحه المتوقعين منه اكثر يكون في زنجبار اكيد الالوان الرهيبه، ولكن شايفين شلون الشاطئ نظيف يعني نوعا ما، قصدي على الرمل، والدنيا حلوه والجو بديع ولطيف. هذا هو هون اللاندسكيب كامل. حتى هون كمان في هون حفل عرس حيصير. شوفوا وين الاطلاله تبعت هذا المكان، شوفوا لي هالحلاوه هي كلها وهالجمال هذا كله. بدكم يكون العرس حلو؟ احلى عالم يا جماعه. شايفين هون لعبة طابة شغالين. هيك هون على الشارع، هون البحر، هون مطاعم، هون الدنيا بسيطة حلوة لطيفة. تحس الناس هيك هون الحياة بسيطة جدا رايقة، وما فيها التعقيدات مثل الدول المتطورة صراحة. هلا هون دخلنا بقى على المطاعم، او نقدر نقول السناكات الموجودة هون على الشط. نشوف بقى شو موجود، نجرب الستريت فود او الاكل الشوارع شلون وضعه. شوف هلا هون وحده من الاكلات الثانيه اللي عندهم اللي هو الموز المقلي. هون تفتح الموزه هيك، اوكي تطلع موزه كامله. هاي هون بقى بياخذوا بيقلي لك اياها بشكل مباشر. ايوه ولعب يا كبير، العب. هاي هي هون الموز المقلي. هلا نشوف شلون طعمته. تحس طعمته صارت شوي على بطاطا، بس بنفس الوقت فيها طعمة الموز. والله لذيذة. هاي هون بقى مساكي بالليل مثل ما شايفين شلون الوضع. يعني بقدر اقول في اضوية بالليل، ولكن صراحة لحد الان الامور طيبة وما في مشاكل، ولكن ما له كثير امن. شعور الامان يمكن لانه الناس بتخاف من هذا الشيء، ولكن لحد الان الامور ماشي حالها، كل شيء تمام.
هاي واحد هون من المطاعم المشهورة بمساكي والحلو في الموضوع انه مطعم سوري لبناني. مثل ما شايفين القعدة الخارجية، وهون بقى بدخل على القعدة الداخلية مكيفة اكيد، ومثل ما شايفين الستايل ظريف جدا وما شاء الله زحمة. اشتري شغلة حلوة يعني واحد يسويها هون. هذا هون بقى الشاورما، وهي هون بقى الميكس جريل، هي الفتة، الزعتر والجبنة، وهون. وهلا بقى بدنا نروح لواحد من اشهر الاماكن الموجودة في دار السلام، السوق المركزي اللي فيه تجربة مميزة جدا. هلا حنشوف بالضبط. هذا الباص حنركبه اسمه دلا دلا، راح ياخذنا لكاريكو اللي هو السوق الشعبي. وهيك وصلنا هلا لكاريكو اللي هو السنترال الرئيسي، ومثل ما شفتوا كنا في الباص اخذت تقريبا 25 دقيقة من مساكي. بقدر اقول التجربة كانت حلوة، آمنة، ما فيها مشاكل، السعر كان كثير رخيص مقارنة بأوبر. بس طبعا ما دام الناس فيها هيك زحمة، ويعني بدك تشم روايح احيانا، روايح عقرة وهيك شغلات، ولكن انت تستمتع بالرحلة على اصولها. هاي هون هلا وصلنا تقريبا، رايحين على الماركت، وهي الحواري كلها Hakuna matata. هاكونا ماتاتا. طبعا هذا هو قلب المدينة هون في نقدر نقول بدار السلام. ومثل ما شايفين الدنيا شلون صراحة، يعني أجواء جديدة ودنيا. هاي هون جوز هند، فول سوداني هون. هاي هون بقى هلا حندخل على منطقة اللي هو الماركت الرئيسي اللي هو الكاريكو. مثل ما شايفين شلون يعني البسطات موجودة. يا رب يا كريم. مثل ما شايفين هذا الشيء يعني الماركت تقريبا فيه كل شيء بتحتاجوه. هاي هون بالأزقة على أرض الواقع. الوضع هون يا جماعة على الأصلي، على الأصلي. هذا هون بقى لسه الشارع كله. طبعا هون السعر ب1000 شيلينج. هاي محل لحام. يعني هون صراحة الأمور تاخذ يعني نيكست ليفل بشكل كامل. حتى هون كمان في جامع شكله مركز إسلامي أو هيك شيء كهنة، مسجد منيمة. هاي هون مطعم، هون مكاتب ابن حزم. وهون الجامع.
هيا هذا هون الجامع. interesting. هاي هون هذا بقلب المدينة شيء اسمه سيتي مول. يعني مول بسيط صغير. محلات بسيطة يعني بضل اسمه مول. او ميني مول بقدر اقول. هاي هون كمان بنص المدينة في KFC الناس اللي بدها اكل عادي تماما. في هون هاي قلب المدينة قدام المول اورا. هاي هون بس رح نجرب القهوة تبعتهم. هون هذا هون واحد هيك مقهى على الشارع. بسموه هون الكوفي كهاوة يعني قهوة مثل ما عنا نحن بالعربي. فلا صراحة بتستاهل لأنه هي بيقولوا قهوة طبيعية من عندهم وعاملينها بالبن بيكون من نفس تنزانيا. قهوة بتستاهل التجربة. في عندهم هذا هون كمان الحلو اللي صاير مثل حلو تقريبا. What's the name of it? Chocolate. Yeah, the name in the Tanzania. Tanzania. What you call it? Kashata. Kashata. Okay. Interesting. Shata comes. Thank you so much. يلا Kaya, try it and let me know. Oh, alright. Out of 10. It's good. It's actually 9, I would say. Oh, 9. That's interesting. Wow, I will try it right now. It's like a lot of nuts, peanut bar somehow. It's like Coconut. organic Snickers. You make coconut. فيها جوز هند وفيها مكسرات صراحة طيبة. هلا حنجرب واحد من المطاعم اللي بتقدم أكل شعبي تنزاني على الأصل. هون اسمه العروبة. It's a welcome drink. طبعا بإمكانك تشوف المنيو، بإمكانك تشوف الأكل مباشرة. أنا طلبت هذا الرز فرايد، بيجي رز مقلي، وهي اسمها بوغا بوغا اللي هو تشيكن اللي هو عبارة عن دجاج بالخضار. وعندهم هذا النوع بسموه وراء البطاطا. نشوف بقى ايش حيصير. عندك طبعا كل هالتشكيلة هي كلها من المطعم. هذا هو الأكل هلا هون. هاي الشباتي ويلا نبلش. هلا بقى هون حنبلش اول شيء اللي هو مثل اللي يسموه ورق البطاطا. قريبة من السبانخ بس مو سبانخ. not bad. الدجاج البوغا بوغا. اوكي جيد. الرز الرز طيب. فبقدر اقول صراحة انه الاكل فوق الوسط. هذا هو هون هلا الوضع بالمسا تقريبا. هاي المنطقة اللي كنا فيها قبل شوي. فيعني يستحسن صراحة بس تعتم الدنيا تطلع من المنطقة هون أفضل بكثير لا تكون بالسيف سايد يعني. أصلا كل المناطق بتبدأ تسكر بكير هون الساعة 6:30 7 كله بيسكر تقريبا.